بعد كده عندي عرض، اللي انا قلت بقى لازم تبقى عارف الظروف، ان انا ابص قدامي الاقي نفس اعراض تعفن الحضنه ده بس جايه بعد موجه برد. ولاحظوا حاجه في الصوره اللي قدامكم، هلاقي عين اليرقه لونها بقى اصفر او بني وابتدت تعبد، وعين جنبها سليمه. التاني التعفن بيبقى واخد البرواز كله عك، ده عين وعين تلاقيها كده، ده النحل برد. انا لما بدخل اقول له النحل ده برد منك، اشوفه كده. وبيجي في البراويز اللي في الطرف من بره وفي طرف البرواز، لان النحل لما برد والبراويز زياده عليه لم نفسه في بقعه في النص. الايام اللي فاتت الحمد لله احنا بنقول السنه دي النحل الحمد لله نشط وشغال، فالنحاله بتكلمني يقول لي النحل عامل زوايد وانا عايز ازود براويز. لو لاحظتوا انا بنزل على الجروب بتاع النحاله كل كام يوم اقول يا جماعه خلوا بالكم في موجه برد جايه، خلوا بالكم في موجه شتاء وبرد، الحراره هتنزل لكذا. بحط نصيحه اقول ما تزودش براويز قبل موجه البرد. انت هتزود براويز للنحل قبل موجه برد، الملكه هتقوم بيضه، الجو الحراره الايام اللي فاتت كانت 25، بعد منه الحراره اليومين دول هتنزل ل 12 و 13، النحل هيلم نفسه، البيض والشغل اللي انت حطيته طار كله وجاب مرض في الخليه. انا بعد موجه البرد ما تمشي ابتدي ازود برواز، مش قبل موجه البرد. تمام؟ دي نقطه مهمه. في حاله زي دي ما بلاقيها ممكن اعالجها، ممكن ما اعالجهاش، النحل مجرد ما يدفى بيفرد نفسه وبيظبط نفسه. برضه الاحظ الخلايا بتاعتي في الشتاء لو فيها شقوق اقفلها. فتحات التهويه، في ناس كتيره جدا بيعمل فتحتين، واحده قدام وواحده ورا عشان تمشي تيار هواء في الخليه. الفتحتين دول بيمشوا تيار هواء بارد في الشتاء، بيضعف لي النحل ويجيب له امراض. انت قاعد وفاتح شباك بحري وشباك قبلي وقاعد في الشتاء، ما هواء رايح جاي، لازم اقفلهم في الشتاء. لو عندي اي فتحات تهويه في الشتاء اقفلهم. تمام؟ انا عندي بجيب حته ابلكاش ودباسه وبدبسها على اي فتحات تهويه في الشتاء. عندي في الشتاء لازم يبقى نحلي في الشمس. برضه الايام اللي فاتت في ناس كتيره جدا من يتصل او يكتب على الانترنت انا نحلي تعبان وعندي نحل بيموت وعندي، لما نيجي نتكلم مع بعض يقول لي اصل انا حاطط النحل جنب البيت في الضله. طب يا عم الشمس فين؟ يقول لي ما للاسف ما عندناش شمس. انا حاطط في حته اصل ما اقدرش انقله مثلا فوق البيت في الشمس لان في مشاكل مع الجيران، او ما اقدرش احطه في حته ثانيه. انت حكمت على نحلك بالاعدام عشان تقول لي انا سايب نحلي في الشتاء الضله الرطوبه زايده ودرجه الحراره نازله، النحل ده ما يقدرش يتحملها. تمام؟ يبقى انا باي طريقه اتصرف في الشتاء واخلي نحلي في الشمس. لو انا حاطط فوق سطح بيت يفضل ان انا الناحيه البحري احط فيها حاجه تمنع الهواء شويه عن النحل. كل ما اعمل الكلام ده بدفي النحل بتاعي. في برضه اللي انا قلته وشرحته الناس اللي فاتت وجربته كويس جدا كنحال، ان انا باجي في دخله الشتاء انقل البراويز اللي جوه الخليه ما اخليهاش في جنب الباب، اخليها في الناحيه الثانيه بعيد عن الباب. بص عليها وجربها هتلاقي النحل قام مبيض والملكات اشتغلت تاني على طول. ماشي؟ استاذ عيد كان بيقول المثل بتاعها انت راجل قاعد قدام باب مفتوح الهواء بيخبط فيك، بتتنقل في الجنب الثاني الهواء مش جاي. انا بنقل الجنب الثاني الحراره مترفعه مره واحده درجتين ثلاثه، الملكه بتاعها الموسم ابتدى يتعدل تشتغل بيض وتشتغل. بدل النحل ما هو قاعد يدفي لا خلاص هيبتدي يشتغل.